نورمالي دابا غادي نكريو الجيم كنترولر ديالنا. الجيم كنترولر هو اللي غادي يتحكم لينا في لو جو ديالنا، يعني في الديسبلاي ديال سكور، في الديسبلاي ديال جيم اوفر، كذلك في الا بغينا في شونجمون ديال سكور وسميتو. والجيم كنترولر يخص انه يكون واحد السانكرونيزاسيون، يعني في ملي كنجيو نديرو لينيسياسيون، يعني الجيم كنترولر ملي غيجي يخدم ما خاصش يكون عنده شي واحد قبل منه. دونك هادشي اللي غادي نشوفو دابا ملي غادي نجيو نخدمو على السكريبت ديالنا. دونك غادي نكريو واحد الامتي نسميوه جيم كنترول، عفوا نسيت اللغة العربية، جيم كنترول. دونك غادي نكريو واحد السكريبت اللي غنديرو فيه الجيم كنترول. طبعا يمكن لك تسميه جيم كنترول، ولكن مادام تيليشارجينا البروجي ديال فلابي بيرد كامل ديجا كاين فيه سكريبت، دونك يمكن نبدلو السميه نديروها حنا سكريبت. دونك جيم كنترول سكريبت، نديرو كرييت اند اد. دونك غنفتحو السكريبت ديالنا. دونك جيم كنترول كيف كتشوفوا عندنا ستارت، عندنا الابديت. دونك نحيد انا هاد لي كومونتير لحقاش منحتاجهمش. دونك هنايا في هاد الجيم كنترولر غادي نحتاجو نكريو واحد لانستونس. هاد لانستونس غتكون ديال هاد الكلاس هادي، وغادي تكون public static. public static اللي كيعرف شويه بالسي شارب كيعرف بلي ان هاديك ستاتيك كتخليك انك تاكسيسي هاد الكلاس هادي غير من هاد لانستونس. يعني الا مشيتي لكلاس واحده اخرى اللي غادي نخدمو نيت في بلاير موفمنت، الا مشينا لهاد الكلاس يمكن لينا ناكسيسيو هاد الكلاس هادي ديريكتوم بلا ما نحتاجو نكريو شي انستونس واحده اخرى. وهذا هو اللي كيتسمى السانغلوتون او السينجلتون بالانجليزي، السينجلتون باترن. هاد السينجلتون باترن هو اللي كيخلي ريستريكتي لاكسي ديال واحد الكلاس في اون انستونس في ان اوبجي واحد. دونك غادي نكرييو public static game control script نسميها انستونس. دونك كيف قلنا خصنا نتشيكيو الجيم كنترولر ديالنا انه ما يكونش ديجا شي جيم كنترولر خدام، لان غادي يوقع واحد الخلط، واحد المشكل في مثلا في الابديت ديال شي لعيبات، في مثلا في الانيسياسيون، يعني قبل ما يبدا لو جو ما يقدروا دي بروجي دي زوبجي ما يوقع لهمش الانيسياسيون. دونك تيوقعوا دي بروبليم. حنايا غادي نقلبوا على شي الجيم اوبجيكت واش اكتيف ولا ماشي اكتيف قبل ما تبدا ستارت. والميثود اللي قبل ما تبدا ستارت في يونيتي هي اويك. دونك في اويك غادي نديرو اف instance equals null، يعني الا كان ما كاينش شي انستانس من هذا الجيم كنترولر دونك غادي تكون انستانس، يعني الجيم كنترولر اللي غادي يخدم هو هذا، هو هاد الجيم كنترولر ديالنا. else if instance different to null، يعني كاين واحد الجيم كنترولر. دونك هاد الجيم كنترولر اللي حنا دابا فيه اي ديستروي اي ديتروي. دونك نديرو ديستروي جيم اوبجيكت. هاد المرحله ضروريه في لي جو اللي تيكونوا ديفلوبي باش ما تيوقعش مشكل في ستارت ميثود. دونك غادي نمشيو نكريو بعدا واحد الكونديسيون بول جيم اوفر كتساوي فولس، يعني لو جو راه مازال خدام عندنا. هاد جيم اوفر غادي نحتاجوها في الديسبلاي ديال اليو اي، داك اليو اي اللي درنا له ان تشيك. هاد اليو اي هذا اللي درنا هنايا جيم اوفر درنا له ان تشيك هو اللي غادي نحتاجو هنايا في هاد الميثود هادي، باش هاد الميثود اللي غادي نكريو عفوا انها يدير لنا الديسبلاي ديال جيم اوفر. دونك غادي نمشيو نكريو ميثود ديالنا public void bird guide.
بالطبع يمكن لكم تسميو نتوما اللي بغيتو. هنايا غادي تكون عندنا الجيم اوفر كتولي ترو، وغادي نديرو كذلك اليو اي، غنكريو واحد ريفيرونس لليو اي ديالنا باش نردوه اكتيف. غادي نمشيو نديرو public game object سميوه UI text. غنجيو لهنا نديرو UI text dot set active true، ياخذ لي بارامتر ديال البوليان دونك true. دونك دابا هو عندنا ملي غيوقع اليو اي تكست، ملي غيوقع عفوا الجيم اوفر السيت هذا اليو اي تكست غادي يولي اكتيف. وملي غادي فوقاش يوقع هاد الميثود هادي غادي نكريوها حنايا في البلاير موفمنت وبالضبط في الكوليجن ديتكشن. دونك هنايا غادي نجيو نديرو game control script dot instance dot bird died. دونك هكذا درنا لاكسي نيشان للبيرد دايد غير من هاد اللين هاد لا لين ديال الكود، ولا ما محتاجو نكريو واحد لانستونس. دونك غادي نديرو لهنا سيف. كذلك غادي نحتاجو اننا في الابديت ديالنا ديال هاد الجيم كنترولر شنو غادي نحتاجو اننا نديرو ديك نكليكيو الا وقعت انه لا وقعت كوليزيون وقعت الجيم اوفر. دونك بغينا نوليو نكليكيو باش نعاودو نلعبو. دونك هنايا اشنو غادي نديرو؟ غادي نديرو الكونديسيون اف game over تساوي true and input dot get mouse button down اللي هو left button ديالنا. شنو غادي يوقع لينا هنايا؟ بغينا نعاودو نديرو اللود لاسين ديالنا. دونك غنحتاجو كيف ديما using unity engine dot scene management. دونك غنجيو لهنايا شنو غادي نديرو scene manager dot load scene dot load scene manager dot get active scene dot build index. غادي نديرو save كذلك هنايا. دونك دابا تنظن بلي كلشي موجود. بقات لينا حاجه وحده بعدا نسجلو نتاكدو ان السكريبت ديالنا مسجلين. غادي نمشي للجيم كنترول هنا ديالي. دونك غنتسنى يتسجل السكريبت. غيعطيني اليو اي تكست. غادي ندراغي هاد الجيم اوفر من هنايا. غادي نمشي للبيلد سيتينغ، عفوا درت سيف بروجيكت ماشي مشكل. نمشي للبيلد سيتينغز. دونك كنتاكد بلي عندي لاسين ديالي ها هي مسجله. الا ما كانتش عندك دير اد اوبن سين. ملي كنتي مسجلها غيعطيوك تسجلها كيف بحالي انا سجلتها بلونو مين. دونك انا سجلتها قبل ما نبدا الريكورد. دونك ماشي مشكل ديروا نفس القضيه هنا اد اوبن سينز غتسجل لك هنا لاسين اللي اكتيف. دونك غادي نكليكو على بلاي ونشوفو الكود ديالنا واش خدام. دونك ها هي الانيماسيون خدامه مزيان. نشوفو اذا الجيم اوفر ها هي عطانا اليو اي ديالنا. دونك نشوفو في لابتور ستارت واش حتى هي دونك خدامه كما يجب. دونك هادشي اللي كاين في هاد الانيماسيون وكذلك الجيم كنترول. فيديو جاي ان شاء الله غادي نهضروا على السكور والابديت ديالها.